اليوم اللي بنتولد فيه عامل زي بداية رحلتك في أي مكان بتروح، وكل سنة بتعدي كأنها فقرة جديدة في الرحلة أكيد ليها متعتها. اوعى تتعامل مع عمرك على إنه بيجري منك أو بيكبرك. إحنا بنكبر ده صح، بس عشان نفهم ونتعلم إزاي نفرح أكتر، عشان ندرك يعني إيه حياة. ما تتعاملش مع سنين عمرك على إنها بتزيد عشان تزعلك، اتعامل معاها على إنها رقم. كل ما بيكبر ده معناه إنك بقيت تعرف حاجات أكتر، بقيت تعرف تحب، بقيت تعرف تفرح، بقيت تعرف تتكلم، بقيت تعرف تصاحب، بقيت تعرف يعني إيه مسؤولية. ساعتها هتتمنى إن السنين تجري بيك عشان هتحب تفتكر كل فقرة في الرحلة. بس وإنت معدي في رحلتك اضحك، اضحك في وش كل اللي يقابلك حتى لو فهمك غلط، في كتير هيفهموك صح. اضحك عشان الضحكة هي اللي هتخليك تعرف تدوس على مشاكلك، وهي اللي هتخلي الزعل يفارق وشك. لو عندك ولاد احضنهم، ولو ما عندكش فكر هتعمل ايه لما يجي. لو لسه خاطب اتفقوا ازاي هتبقوا احلى اب وام، ولو لسه هتخطب دور على ام لولادك. الام اللي هتتجوزها النهارده هي دي الزوجة اللي هتفرحك بكره. حب شغلك حتى لو اللي في شغلك مش بيحبوك، كلم اصحابك في التليفون واسمع صوتهم. سيبك من الشات والرسايل، كلامها حلو بس بيتنسي، لكن الصوت اللي بيرن في الودان هيفرحك كل ما تفتكره. اعمل اي حاجة مجنونة تحسس اللي حواليك انك مختلف. ما تقلدش تصرفات حد، لازم تحط بصمتك. خلي الناس هي اللي تقلدك. افتح دولابك، البس وظبط شعرك، واخرج مع حد بتحبه. اتمشى على الكورنيش وتصور سيلفي مع اصحابك. سيبك من اللي بيقول على كل حاجة انها سلبية. انسى انت عندك كام سنة، انت ما تعرفش انت هتعيش كام سنة. انزل العب رياضة وحافظ على صحتك. وقت ما الكل هيسيبك هتلاقي نفسك واقف على رجلك، ولما ولادك يكبروا هيلاقوك جنبهم عندك استعداد تجري وتلعب معاهم. حط نفسك مكان اللي قدامك قبل ما تحكم عليه. صاحب ناس جديدة وتعرف على قد ما تقدر. اللي قال معرفة الناس كنوز مغلطش. لو صاحبت حد كويس هتكسب كنز الصحوبية، ولو صاحبت حد مش كويس هتكسب كنز الخبرة بالناس. في ناس بتقابلها في حياتك بيدوا لحياتك طعم جديد. الناس دول امسك فيهم بإيديك واسنانك، عشان دول مش بيتكرروا كتير. على فكرة محدش بيدي من نفسه إلا لو كان بيحب بجد. الناس دول هتلاقي ضحكتك معاهم من القلب، ورسمة وشك وانت بتضحك كأنها بتترسم مخصوص عشان. خلي بالك هما كمان هتلاقيهم كده معاك. لو بتحب حد مش لازم تبعد عنه كل اللي حواليه عشان يشوفك انت وبس وما يحبش غيرك. حلاوة الحب انه يختارك من وسط كل اللي حواليك، وتلاقيه بيندهلك ويوشوشك بكلمة واحدة: بحبك. ساعتها هتحس انك فعلا تستاهل حب. ما تجيبش سيرة حد بأي حاجة وحشة، ولو حد جاب سيرة حد قدامك قول له ما نعرفش ظروف الناس ايه. لو حد قال عليك حاجة غلط اكسفه واعلنها، وقول له اصل هي غلط اساسا، هتكسف من ايه؟ ساعتها هو اللي مش هيبقى عارف يودي وشه من الناس فين. اتصور وانت فاتح دراعاتك كأنك بتحضن الهوا. خلي الناس يسألوك هو انت بتضحك ليه على طول. ادي اللي حواليك على قد ما تقدر، وما تقولش الموضوع عايز فلوس. في حاجات اهم واغلى بكتير من الفلوس. ادي ابتسامة، ادي نصيحة، ادي مشاعر، ادي ضحك، ادي امل، ادي اهتمام. المهم انك تدي وخلاص. خليك عامل زي النسر، ربنا ما خلقهوش صدفة، لكن خلقه مخصوص عشانك. عشان وقت ما تيأس وتحس ان مفيش امل تاخد قرارك وتطير لوحدك. تنتف ريش ذكرياتك السلبية اللي مكتف جناحاتك. تكسر منقار كل كلام قلته وكان السبب انك ترجع لورا، وتقلع ضوافرك الضعيفة عشان تعرف تمسك حلمك. ترجع تطير من تاني وتقول انا لسه عايش ما متش. وسط كل ده ما تنساش حق اللي خلقك، ولو اني متأكد انك مش هتعرف تعمل كل ده غير لو ربنا مالي قلبك. صدقني لو عملت كده هتعيش احلى ايام. هتيجي المشاكل وتعدي زي الموج العالي اللي كنا بنستناه في البحر واحنا صغيرين عشان نطلع معاه وننزل. كنا بنستنى الموجة بقلق نخش فيها بخوف، نطلع معاها برهبة وننزل معاها واحنا بنصرخ. واول ما رجلينا تلمس الارض تاني نضحك. الكلام ده حقيقي جدا.